لله تكبير. الشيخ قاري كيسان حنيف باكستان. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما جمل التلاوة وما روعها. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. جميل جميل بارك الله فيك. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. ويفوز بالفردوس والرضوان. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. لله تكبير. لله تكبير. الشيخ قاري كيسان حنيف باكستان. بارك الله فيك. آمين آمين آمين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فبذكر حرفك تطمئن قلوبنا. ما شاء الله. بارك الله فيك. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. اللهم زد فزد. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. من ساعده بتلاوة القرآن. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. ما شاء الله بارك الله فيك. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما
وما